الامان ماشي مجرد اختيار، فهو استثمار في راحة البال. داكشي علاش بروميس اللي جابت لينا موكا، احسن كاميرا في السوق وباحسن ثمن. ملي كنهضروا على الصح والعمل كنهضروا على بروميس، كتجينا بجوده عالية ومعايير اوروبيه. فراه كتجينا بجوج ديال الكاميرات، وحده فيهم اللي ثابتة ولكن تقدر تتحكم في الزاوية اللي تشوف فيها، يعني سوا الفوق سوا لتحت، غير من هذه البلاصة هذه. وبالنسبة للكاميرا الثانية فراها قابله للتحكم اوتوماتيكيا وغير من الهاتف ديالك. هاد الكاميرات كيجيونا بجوده عالية ودقة تصوير ديال 12 ميجا بكسل، يعني ما يعادل 120 متر ديال المساحة ديالها. اما الا جينا نهضروا على les technologies اللي فيها فراه ما غاديش نسكتو. كتجينا بجهاز استشعار الحركة اللي قوي، كي détecter اي واحد دخل نطاق الحراسة ديالها وكيخلي الكاميرا تبقى تابعاه فين ما مشى. وبفضل هذا الجهاز ديال استشعار الحركة فراه كيشعلوا لينا 12 ديال les projecteurs LED في حاله اقتراب شي واحد للكاميرا بالليل. زائد انه كتجينا بجهاز الانذار اللي كيدير صوت وفي نفس الوقت كيدير حتى الضواو الا قرب شي واحد الكاميرا باش يبتعد من حداها، وكيرسل لك انذار في الجهاز ديالك في الحين. ونزيدكم، بروميس فكرات في كاع المشاكل اللي عند الناس ولقات لهم حتى الحلول ديالهم. فبالنسبه للناس اللي ما عندهمش l'installation ديال الضوء، سواء في الفيرمات ديالهم ولا في بلايص في les chantiers ديالهم ولا شي حاجه، فراه كتجينا جوج ديال الالواح ديال الطاقة الشمسية اللي كيشارجيو لينا الست الباتريات اللي فيها، باش كتضمن ان الكاميرا ديالك كتبقى خدامه الليل كامل وبلا ما توقف. وحتى الناس اللي ما عندهمش الويفي فراه لقينا لكم الحل. الكاميرا كتخدم غير ب la carte SIM وكتدعم 2G، يعني اذا كان عندك ال réseau طايح فراه تخدم لك الكاميرا بلا حتى شي مشكل. اكثر من 5000 زبون وضعوا ثقتهم في موكا ديال بروميسل، حتى حنا ما كنرضاوش باقل من الجودة الاوروبيه. وتا انت commander موكا ديالك من الرابط اللي تحت الفيديو ولا من الرقم اللي في الشاشة ولا جي عندنا المحل، راه متواجد في عين السبع في شارع تيزي وسلي. ومرحبا بكم كاملين.